Alors عاودنا القصة ديال les airbags تاكاتا، شنو قال فيهم؟ اللي نقدر نقول هو انه تاكاتا كانت شركة جابونيه اللي كتصنع les airbags تاكاتا بزاف ديال les constructeurs في العالم. وقعوا عندها des problèmes de qualité اللي عاقوا بهم les constructeurs، عرفوهم واتخذوا الاجراءات اللازمة باش يصلحوا هذا المشكل. كاين بزاف des marques de voitures اللي عندهم، اللي فيهم les airbags تاكاتا. شحال تقريبا كاين عندك un chiffre، عندك un nombre؟ Les données اللي عندنا هو تقريبا واحد 16000 سيارة هنا في المغرب. اللي صلحنا منها déjà، صلحنا منها تقريبا واحد 3000 سياره. وهاد les airbags هادو كلهم فيهم نفس المشكل؟ ليرباك مكون من بزاف ديال المكونات، منهم واحد le composant pyrotechnique. هاد le composant اللي كينفجر مع الوقت هو حساس بزاف للرطوبه والحراره. Donc اشنو كيطرا au moment ملي كيوقع الله يستر un choc وكتعطى la consigne من la centrale électronique qui gère l'airbag باش ينفجر، كيقدر ينفجر بطريقة مبالغ فيها، وهذا الانفجار هذا كيقدر يجر معاه واحد المكونات لداخل صغار، طريفات ديال الحديد، طريفات ديال البلاستيك، اللي كيمشيو بواحد السرعة خارقة ويقدروا يضربوا الناس، جروح في الوجه، جروح في الصدر، والله يستر. الله السلامه. الله يستر، يقدر يؤدي هادشي حتى للموت. Donc الموديلات، les modèles شنو هما؟ les modèles غادي نهضروا par marque et par modèle. سيتروين عندنا la سيتروين C3 ولا سيتروين C4، d'accord، اللي مصنوعين من 2007 حتى ل 2017 حتى ل 18، d'accord. نفس le panel عندنا في la marque DS، عندنا la DS 3 ولا DS 4 ولا DS 5. D'accord، كنهضروا على les modèles اللي فيهم le volume كبير. وعندنا la marque اوبل، لوبيل استرا ال H والاسترا J، وعندنا la ميريفا، وعندنا الموكا والموكا X والفيكترا. Les airbags تاكاتا من 2001 حتى 2018 ممكن يكون فيهم مشكل. Donc يسولونا. Très bien، les modèles الاخرين اللي باقيين؟ باقيين quelques modèles في جيب، جيب ورونغلر، لونسيا تيما وكريزلر C300، mais العدد ديالهم قليل ومحسوب. 38 58 هو النمرة اللي يقدروا يعيطوا للناس ب les modèles et les marques ديال ال groupe ستيلانتيس باش يعرفوا واش كاين عندهم un تاكاتا اللي فيه المشكل باش يتبدل وكان ديالو. فابور، immédiat، rendez-vous dans les 24 48 heures. وحاجه واحدة اخرى بغيت نوضحها، هو الانسان فاش يعيط ل 38 58 ديما تكون عنده la carte grise في يديه باش يقدر يعطينا ال numéro de châssis VIN. انا ما عندي لا طوموبيل لا جوج. هاد الفيديو خاص بكم نتوما، اللي عنده شي طوموبيل من هاد النوع يمشي يسول على راسو، وسلامتكم متتبع ديالي كتهمني.